فيديو جديد عاوتاني، ولكن هاد المره هادي مع واحد التليفون اللي تليفون صراحه رائع. كنت كنتظروا صراحه بشحال هادي باش ندير ليه الانبوكسين على القناه تشوفوه ونشوفوه كاملين، ولكن للاسف حنا هما التوالى دائما اللي كنديروا الانبوكسين الاشياء في العالم في اليوتيوب. هاد النهار هذا عندنا بوكو اكس 3 جي تي. غادي تعرفوا ان شاء الله على الهاتف والمميزات ديالو، واش غادي يستحق الشراء، وكذلك واش غادي يقدر ينافس في الفئه السعريه او في الفئه المتوسطه هذا الهاتف هذا. ولكن قبل ما ندوزو لهذا الشيء هذا كامل، الا كنتي مازال ما اشتركتيش في القناه هبط لتحت دعمنا بلايك، وكذلك اشترك في القناه وفعل زر الجرس باش يوصلك الجديد. الامر اللي غادي ياخذ منك 10 ديال الثواني ما كاملاش. دونك ان شاء الله غادي نبداو وراء لانترو. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه فري انبوكسين. معكم محمد العشاش، وهذا النهار هذا غادي نتعرفوا كاملين كيف ما شفنا في لانترو على بوكو اكس 3 جي تي، وان شاء الله جبنا الادوات الانبوكسين باش غادي نفتحوه. وليتس ستارت. واش كاين؟ نسيت الباك لايت. فتحنا التليفون، ما عندنا ما نديرو دابا. هذه هي محتويات العلبه كامله. دونك غادي نحيدوا هذا الشيء هذا اللي ما غاديش نحتاجوه، ونخليو داك الشيء اللي غادي نحتاجوه باش حنايا نتكلموا عليه في هذا الفيديو هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. واو، صراحه لون رائع من تحت من الفوق مزيان. دابا غادي نديروا له البوشيطه ديالو، غادي نتكلموا ان شاء الله عليه وعلى المزايا ديالو باش كيتميز. كما قلنا في البدايه الفيديو، واش هل يستحق الشراء كذلك ام لا. لاحظت الايامات شاومي ولاو كيديروا بوشيطات قاصحين. جميل. هذا هو الهاتف الاخوان، نشعلوه ناكتيفيوه. واول حاجه غادي نبداو معها في هذا الهاتف هذا اللي هي الديزاين. دونك الديزاين ديال هذا الهاتف هذا صراحه ديزاين جميل، ماشي بحال داكشي اللي مولفين كنشوفوا، الا فقط بعض الاشياء اللي جات مشابهه لبعض الهواتف الاخرى اللي ديال شاومي اللي غادي نتكلموا عليها. كذلك عندنا الاطار من البلاستيك، هو والظهر، اطار الظهر ديال البلاستيك، بينما الكاميرا صراحه جاتني مشابهه تقريبا، وانتم غادي تلاحظوا كذلك جاتني مشابهه للديزاين ديال نوت 10 او لا ريدمي نوت 10 او لا الريدمي 10. تقريبا هي مقاربه للريدمي 10 اكثر للريدمي من الريدمي نوت 10. بصمه كتجينا مدمجه في الجنب ديال التليفون في زر التشغيل، ومن فوق منها كيجي زر الرفع وخفض الصوت، وفي الجانب الاخر عندنا المكان ديال شريحه السيم، يقدر هو يتحمل جوج ديال الشرائح ديال السيم. ومن الفوق عندنا سماعه، وكذلك عندنا الاي ار اللي كنقدروا نتحكموا فيه كنخدموا به بحال التليكوموند بزاف ديال الاجهزه ديال شاومي. من التحت عندنا كذلك منفذ خارجي للصوت، وعندنا منفذ شحن تايب سي، وكذلك كتجي فيه ميكروفون المكالمات اللي كاين حتى هو متواجد في الاسفل. بالنسبه للكاميرا الاماميه كيف ما كتشوفوا عندنا فتحه في وسط الشاشه هنايا، فتحه اللي ماشي صغيره صراحه كبيره، تقدر تبرز بعض الناس. فهذا هو ما يخص الديزاين. والوزن ديال الهاتف صراحه ما ثقيلش بزاف، وفي نفس الوقت ما خفيفش بزاف، 193 غرام. كاين اللي ولف التليفونات خف من هذا، وكاين اللي غيجي هذا خفيف. مثلا انا كنخدم 200 تي غادي يجيني هذا خفيف، صراحه هو خفيف. بينما الناس اللي مولفين كيخدموا مثلا بالمي 11 لايت ولا شي حاجه فغيجيهم هذا ثقيل شويه. جاني صراحه انا مناسب ما بين المي 11 لايت وما بين المي 200 تي. فهذا هو صراحه كل شيء بالنسبه للديزاين. ودابا غادي ندوزو للشاشه اللي كتجينا اي بي اس ال سي دي 6.6 انش بدقه فول اتش دي بلس، معدل تحديث ديال 120 هرتز، 388 بيكسل بير انش، والابعاد اللي كتوصل ل 20 على 9، اي ما يقارب 1080 على 2400 بيكسل. فهذا ما يخص الشاشه. صراحه هذا الهاتف هذا بهذا العتاد هذا اللي غادي نتكلموا عليه الان، ويجيب هاد اي بي اس اس دي صراحه مشكل، اللي كيوصل تقريبا السطوع ديالها ل 500 نيتس، 500 وشي حاجه، ماشي شي حاجه اللي بزاف.
في الفئه المتوسطه كاينين الهواتف اللي اكثر منها بالنسبه للسطوع، وفوق هذا الشيء اي بي اس ال سي دي، فهذا كنظن انه مشكل يقدروا يعانيوا منه بعض الناس. صراحه هي من احسن الشاشات اي بي اس ال سي دي اللي صوبت شاومي ولا بوكو، ولكن كو كانت اموليد ولا سوبر اموليد كان غادي يكون احسن. بالنسبه للبيرفورمانس، فهاتف بوكو اكس 3 جي تي كيجينا بمعالج من شركه ميدياتيك واللي هو دايمنسيتي 1100 بدقه تصنيع اللي كتوصل ل 6 نانومتر، ومعالج رسوميات او جي بي يو اللي هو مالي جي 77 ام سي 9. صراحه هذا المعالج هذا ولا داير ضجه كبيره في الاسواق العالميه، بحيث انه ولا كينافس معالجات ديال سناب دراجون، ولا كيعطي اداء مقارب او لا اداء يقدر يتفوق على بعض المعالجات ديال سناب دراجون من ناحيه الاداء ومن ناحيه الالعاب. وهذا الشيء هذا راجع للخدمه والعمل ديال ميدياتيك، انهم كيحاولوا يديروا مجهود باش يطلعوا من الكفاءات ديال المعالجات ديالهم ويعطيونا اداء جيد جدا بالنسبه للهواتف في الفئه المتوسطه بحال بوكو اكس 3 جي تي. بالنسبه للستوكاج في هذا الهاتف هذا كيجي في المغرب بجوج ديال النسخ، النسخه الاولى اللي هي 128 جيجا والنسخه الثانيه اللي هي 256 جيجا من نوع يو اف اس 3.1 او 3.1. اما الذاكره الرام فهي كتجيب 8 جيجا من نوع ال بي دي دي ار 4. فهذوما فقط جوج النسخ المتوفره في بوكو اكس 3 جي تي. الواجهه كتجينا باندرويد 11 كيف ما مولفين على التليفونات ديال 2021 في شركه شاومي، وفي نفس الوقت مدمجه مع الميو اي 12.5. بالنسبه للكاميرات، فكاميرا السيلفي كتجينا ب 16 ميجا بكسل وفتحه عدسه ديال 2.5. صراحه 16 ميجا بكسل و2.5 فتحة العدسة في تليفون من الفئة المتوسطة صراحة ماشي شي كاميرا اللي تقدر تعول عليها في بعض الحالات من التصوير، كتصوير في الظلام او التصوير في الليل، فما غاديش تعطيك واحد النتائج اللي جيدة. بالنسبة للكاميرا الخلفية، فالكاميرا الرئيسية كتجينا بدقة 64 ميجا بكسل وفتحة عدسة ديال 1.8. كاميرا الواسعه جدا او الالترا جراند فكتجينا ب 8 ميجا بكسل وفتحه عدسه ديال 2.2. اما كاميرا الماكرو فكتجينا ب 2 ميجا بكسل وفتحه عدسه ديال 2.4. صراحه الاداء ديال الكاميرات جيد جدا في كاع الحالات ديال التصوير، وهذا الشيء اللي غادي تشوفوه ان شاء الله في النتائج. بالنسبه للفيديو فهو كيدعم 4K 30 FPS، كذلك كيدعم فول HD 30 FPS و60 FPS، وكذلك ال HD حتى ل 30 FPS. بالنسبه للسلو موشن فتقدر انك تصور سلو موشن ب 120 FPS و960 FPS في ال HD ماشي في الفول HD. هذا الشيء اللي كاين بالنسبه للكاميرا ديال هذا الهاتف هذا. بالنسبه للبطاريه في هاتف بوكو اكس 3 جي تي فهي واحده من احسن المميزات ديال هذا الهاتف هذا، وتقدروا تفكروا انكم تشريوا هذا الهاتف هذا على ود البطاريه كذلك. فالبطاريه ديال الهاتف اكس 3 جي تي كتجيب 5000 ملي امبير، وكيدعم الشحن الشارع اللي كيقدر يوصل حتى ل 67 واط. فالشاحن اللي كيجيكم معاه في العلبه كذلك 67 واط، وغادي تقدروا انكم تشحنوا الهاتف ديالكم في اقل من 40 دقيقه، تقريبا ما بين 36 حتى 38 دقيقه على حساب الحاله ديال الهاتف ديالكم وعلى حساب الحاله ديال البطاريه ديالكم. صراحه تقريبا هذا هو كل شيء على هاتف اكس 3 جي تي. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى انني ما نكونش نسيت انني نطرق لشي حاجه اللي ما عرفتش واش هضرت عليها ولا لا. كنظن تقريبا اهم الحوايج دوينا عليهم، الا كنا نسينا شي حاجه ما غاديش نكونوا نسينا شي حاجه، وكذلك الا نسينا شي حاجه فكرونا فيها في لي كومونتير لتحت. كنبغي غير نفكركم الا كنتي مازال ما اشتركتيوش في القناه هبطوا لتحت واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد. كذلك خليو لي في التعاليق رايكم في هذا الهاتف هذا، واش عجبكم واش ما عجبكمش، وإلا بغيتوا نجيبوا ان شاء الله شي منتوج في القناه ونفتحوه كاملين ونديروا له انبوكسين وريفيو، خليوه لي حتى هو في الكومونتير، غادي نكون سعيد بزاف باش نستقبل الاراء ديالكم والتعاليق ديالكم. وما تنساوش زر اللايك، حيت بزر اللايك غادي ندعموا القناه ونخليوها انها توصل بزاف ديال الناس وحدين اخرين اللي ما كيعرفوش القناه، وان شاء الله القناه تكبر وعائله وحده ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنشكركم بزاف على المتابعه، كان معكم محمد العشاش من قناه فري انبوكسين. بيس.